It fucks a heart. It fucks a heart. It fucks a heart. Number two. هربة جديدة. بغيتو تعرفوا شنو هاد الشي؟ دخل الفيديو تبعو كامل غتعرف شنو كاين هنا. انا يوبس المهم انا باغي تعرف شنو كاين هنا. دخل الفيديو كمل. السلام عليكم واش لي زامي. اليوم غندير لكم احسن روطه اللي تعرفوها كامله بروتينات ونوريها لكم. اللي عندي هنا الكفته غنوريكم كيفاش نستعملوها. اللي تعرفوا هاد الوجبه غنيه اللي كامله بروتين وكامله تقدر تصلح لكم في الفطور ولا في السحور وقت ما بغيتو ديروها اللي كامله بروتينات. غنوريكم الوصفه كيفاش ندير لهم ديال الكفته وانتم اي كفته بغيتو، يا كفته الحوت يا الدجاج يا اللحم كامله بروتين ديروها. ونوريكم الوصفه ديال لاصوص اللي غندير معاها وتشوفوها. خليكم مع الفيديو حتى الاخر. كتشوفوا عندي الكفته الربيع، هادو التوابل، البزار، سكنجبير، شويه ديال الثومه والملحه. نخلطوا التوابل كامل بحال هكا. خلطنا الكفته ولاصوص اللي يكون عندنا فيه دانون طبيعي بلا سكر، لافوكا وبيضه. هاد لاصوص كريم اللي يكون كامل بروتين وفيه دهنيه طبيعيه. نكمل لكم وصفه ديال الكفته كيفاش نكملها باش نخشيها في الفران، وندوز لكم التحضير الثاني ديال لاصوص كريم. كتشدوا بيضه اوبس معايا لقيت زيت بلديه عينك ميزان ماشي مشكل. ها ديرها هنا مع البيضه. فرشت كيوليو فرشت هادو. حركو هادشي شنو هذا؟ كربوهيدرات. شوف انا عندنا هنا كنشدو، ها هو كفته كنديروها في البيض ونديروها في الشوفان هنايا هكا، وكنديروها في المقله تاعنا هكا. الطريقه ساهله التحضير اللي كامله بروتينات. تعلمي انتي انا اوبس. كنبقاو على هاد العمليه حتى كنساليو هادشي نتاعنا. هاهي الكفته بالشوفان هنايا ومدهونه بالبيض. غنخشيوها دابا في الفران تاعنا توجد ونوريكم كيفاش. دابا نمشيو مع الطريقه الثانيه ديال لاصوص كريم ديالنا اللي خصنا نديرو. الافوكا ديالنا عندنا خصنا نحكوها مزيان. بارك الله. هذه فرشيطه قاصحه، هذه فرشيطه كي قاصحه. شوف فرشيطه ديال 10 ريال كدير. الله يخطي الفرش. هذا دانون كنزيدو على دانون هنا. اوبس هو
نخلطوا هادشي، نزيدو عليه شويه ديال الملح، شويه ديال السكينجبير، شويه ديال البزار، ضروري بشويه ديال التوابل، خبزه حار، شويه الثومه، خلطوا لاصوص ديالنا. نتوما كتعرفوا لافوكا كامله بروتينات وفيها دهنيات طبيعيه، شي حاجه واو. وعاد كنزيدوا عليها الكفته، الكفته حتى هي كامله عاوتاني بروتينات، ما عارفوا نسبه البروتينات اللي كيكون فيه. كنزيدوا البيض فيه بروتينات، فيه دهنيات طبيعيه، وكنزيدوا شويه ديال التوابل ديالنا اللي ضروري. راه ماشي الريجيم كيقول لك الريجيم كياكل كلشي مسوس، لا، راه المسوس اللي كيكون مريض فيه الملحه ولا فيه السكر واه. اما حنا الناس ديال الرياضه ديال كامل الاجسام راه كدير تاكل داكشي بالقياس نتاعك. الا باغي دير ريجيم ما كتاكلش واحد الكميه كبيره، كتنقص من الماكله، وكيكون عندك وجبات غذائيه منظمه، فطوره والغداء والعشاء، داكشي اللي كيكون بالوقت نتاعو. وكيكون عندك صيام متقاطع، الصيام متقاطع اللي كيكون ما بين وجبات الفطور ووجبات الغداء كتكون عندك ماكسيموم ديال 3 سوايع 4 سوايع على حسب الوجبات اللي عندك نتايا، اللي خص تكون فيها هادشي صيام متقاطع، اللي ما تاكل حتى شي وجبه رئيسيه اللي تقدر تشرب فيها شي مشروب سخون. تاخذ اما العصير ديال الحامض بالنعناع، ولا تاخذ اتي ديالك، ولا ليبطون، ولا قهوه، ولا تقدر تاخذ شويه ديال المكسرات. ماشي مشكل ما بين داك الوجبه ووجبه اللي كتكون عندك فيها 3 سوايع 4 سوايع. غنكملوا الوجبه ديالنا وخليكم مع التحضير النهائي اخر الحلقه.